تحذيرات جديدة من أدوية بتوصف للناس اللي عندها رشح وسعلة، منهم الكوكيلانا، وتم تسجيل حالتين وفاة. شو عم بيصير؟ التفاصيل بهالفيديو معي أنا تهاني. مع انتشار كوفيد 19 والانفلونزا وكمان فيروس RS، حذرت هيئة الصحة العامة على التفكير مرات كثيرة قبل مقابلة الأشخاص بالداخل، والسبب العدوى اللي صارت منتشرة بالسويد. بالوقت نفسه في العديد من الأشخاص اللي عندهم نزلات برد وبتم وصف دواء للسعال لإلهم، وهالرقم بازدياد بحسب إذاعة السويد. بس الأدوية الشائعة واللي عم تكون متاحة من سنوات ثبت إنه هي بتهدد الحياة وما بيصير وصفها. ولجنة الأدوية بفيستر نورلاند بتحذر من حدوث وفيات بسبب هاي الحالات، لهيك من المهم الحد منها. هيك بتقول رئيسة اللجنة للإذاعة السويدية، مضيفة عدم فهم الاستمرار بوصف مثل هالأدوية المرتبطة بمادة المورفين المصنفة كمخدرات بالسنوات العشرة الماضية. وسنة 2018 توفي شاب يبلغ من العمر 22 سنة بعد ما انوصف له دواء كوكيلانا، وتم العثور عليه ميت بالسرير. وأظهر تشريح الجثة إنه دواء السعال اللي وصفه طبيب بالمركز الصحي هو سبب الوفاة. وانتبهوا إنه حالات الموت عم تكون بسبب جرعات خارجة عن تعليمات الطبيب. الأدوية اللي تم تسجيل حالتين وفاة لحد الآن هي الكوكيلانا، هذا الدواء بيتم إعطائه بوصفة طبية للأشخاص اللي عندهم سعلة، ودواء اسمه ليفيتون. لهيك انتبهوا منيح، وإن شاء الله الصحة والسلامة للجميع والكثير.